السلام عليكم لكل متابعين اسماء بنتي. نشكركم بزاف اللي سقسيتوا عليها، وعلى بالي بلي توحشتوها بزاف. اليوم عندي موضوع تاني بغيت نهضر لكم عليه. هي السوم الحمد لله راهي بخير، راهي لاباس عليها. هذه الغيبه كنا نجرو على كواغطها باش كما راكم عارفين بغيت ندير لها لي بروتيز وندوها للخارج. مي ربي ما كتبناش، راكم عارفين مع المرض ربي يعافينا ويعافيكم. مع المرض وكاع اني لينا قلنا ان شاء الله حتى يروح هذا المرض وندوها. في هذا الموضوع كاين بزاف طلبوني، جاتني طلبات بزاف باش ندير فيديو على تسيير الموارد البشريه. كان طلبات كثيره لاقى شعبيه كبيره هذا الموضوع. كما نقولوا لانه في الجزائر احنا عندنا هنايا قليل اللي راه يدير هذا الفيديو على تسيير الموارد البشريه. انا قلت نغتنم الفرصه وندير هذا كما نقولوا ندير هذه المواضيع باش نفيدكم وانا كذلك نستفاد منكم. اولا في الجزء الاول درت انا من قبل درت الجزء الاول، والجزء الاول كنت تطرقت فيه برك المقدمه تاع على الموارد البشريه، ودرت فيها كذلك تعريف الاداره، وفيها تاني درت وظائف الاداره. كنا حبسنا عند اللي كانوا يتبعوا في الفيديو الاول، كنا توقفنا عند وظائف الاداره. في الجزء الاول وظائف الاداره كنت درت وظائف الاداره اللي هي إدارة الأفراد، وكنت شرحت هذه النقطة. الوظائف الأول هي إدارة الأفراد، ثانية توجيه، ثالثا تنسيق يعني اتصال بين العمال، رابعة كنا عمل تقارير يعني تقارير ربح ومادي وخسارة، إعداد الميزانية. حبست عند إعداد الميزانية اللي ما عرفتهاش، اللي هي يعني إعداد الميزانية معناتها يعني برنامج عمل يبين تقدير النفقات والإيرادات خلال مدة زمنية معينة. يعني إعداد ميزانية اللي هي برنامج عمل نشوفوا شحال خرجنا شحال دخلنا، راكم فاهمين شحال خرجت وشحال دخلت، الربح والخسارة. هنا نبدو بتعريف مفهوم تسيير الموارد البشرية. حتى لدروك عاد بدينا في تعريف تسيير الموارد البشرية. ما معنى تعريف تسيير الموارد البشرية؟ اولا نعرفوا التسيير اللي هو تنظيم. تسيير هو تنظيم، نسير يعني ننظم، او بمعنى اصح تنظيم الجهود الفردية والجماعية لتحقيق اهداف محددة وبكفاءة وفعالية. معناتها الجهود الفردية، هذوك الخدامين اللي راهم عندي ننظمهم كل واحد وخدمته، كل واحد ونسيره الخدمه اللي يكون كما نقولوا حنايا اللي يعرف فيها، اللي يكون عنده كفاءه فيها، اللي يحس روحه فيها مرتاح، اللي عنده فيها خبره. هذوك الافراد كل واحد ننظموه، هو معناتها التسيير، ننظموه في الخدمه اللي عنده فيها كفاءه وفعاليه. ايش تعني التسيير؟ يعني كل فرد والنشاط اللي يقوم به وبكفاءه عاليه. وتسيير هذه العمليه تاع التسيير كيفاش نسيروها؟ يليق أنشطة باش نسيروا هذه العملية. هي هذه الأنشطة؟ هي التخطيط اللي هو أولا، تنظيم، ثانيا القيادة والتقييم. هادو هما الأنشطة التي يجب القيام بها لتحقيق الأهداف. فهمتوا؟ أنشطة نقوم بها باش نحققوا الهدف تاعنا. هو الهدف تاعنا؟ الهدف تاعنا هو إنجاح تلك الشركة، تكون ناجحة. هذه فقط لمحة عن هذه الأنشطة. كي قلت لكم فقط لمحة، وراح نطرقوا من بعد التعريفات تاع كل نشاط، تاع التخطيط والتنظيم، كل واحد وعنده التعريف تاعه دروس مقبلة. دروك تعريف حتى دروك نبدو تعريف الموارد البشرية. هي تعريف الموارد البشرية؟ هي جميع الأفراد في دولة ما، أفراد أو بمعنى أصح تلك المجموعة من الأفراد المؤهلين ذوي المهارات والقدرات المناسبة. يعني يجيب الأفراد يعني هما الخدامة اللي غادي يخدموا في تلك الشركة.
ما معنى الموارد البشريه؟ هما دوك الخدامين اللي غادي نجيبهم لتلك الشركه ولا المصنع ولا المؤسسه ولا اللي يكونوا مؤهلين وعندهم مهارات وقدرات. هنا نبدو نعرفوا تسيير الموارد البشريه او اداره الموارد البشريه. تعرف بانها مجموعه من الوظائف والانشطه. تسيير الموارد البشريه مجموعه من الوظائف والانشطه التي تقوم بتحديد حاجيات المنظمه من الموارد البشريه. معناتها الوظيفه تاع تسيير الموارد البشريه نجيب خدامين، هي تجيب خدامين. هي تسيير الموارد البشريه يجيب خدامين عندهم كفاءات الكفاءات لهذيك الشركه، بصح لكن ماشي غير هكا، يقوم بوظائف وانشطه. يعني نقوم بنشاطات اللي بها نختار العاملين اللي نقوم بتوظيفهم في الشركه او المصنع، وكذلك تقوم بتنمية قدرات العاملين ورفع كفاءاتهم والتحفيز والرعاية الكاملة. هذا تعريف تسيير الموارد البشرية. يعني نجيب خدامين، هذه تسيير الموارد البشرية مهمتها تجيب خدامين لهذيك الشركة، تقوم بأنشطة باش تختارهم. دوك نطرقوا تاع الوظائف تاعها تاع تسيير الموارد البشرية وأهداف. اليوم كما راكم شفتوا رانا درنا تعريفات تاع الاداره وتاع التسيير وتاع تعريف وتاع الموارد البشريه وتاع تعريف تسيير الموارد البشريه. في الجزء الاخر في الحصه المقبله ان شاء الله ندير لكم اهداف تاع تسيير الموارد البشريه، وكل مره راح نزيد نفهمكم اكثر ان شاء الله. الى اللقاء.